سمعوا هذا الكرغولي اللي داير براسو مغربي، اصلا راه باين عليه على اللهجه. هذا هو المشكل، اللهجه. donc هو تيبغي يهضر باللهجة ديال المغربيه، ولكن اللهجة راها جزائريه، راها كرغوليه 100%. الله يحفظكم الجزائريين. جزائريين، شوف جزائريين. رانا الان في مدينة تيزي وزو، الحديقة المائية فيها كل شيء. وانت بغيتي دابا دير السياحة لبلادك ديرها، ولكن علاش انت راسك مغربي؟ هذا هو المشكل، ما راضيش ببلادك. تيبقاو فوق، فهمتوا؟ تيبقاو فوق بزاف. فين مشاو الامارات راسهم مغاربه، تمشيو للسعودية راسهم مغاربه، جاو لاوروبا. وحق الله العظيم تنعرف انا بعدا الجزائرية اللي كاينين في اسبانيا، وحق الله العظيم اخوتي تتقسيوهم تيقول لك حنا مغاربه. donc انت كنتي مغربي تتعيق به، هو هذاك هو عجب راسو مغربي. ولكن صار تيقول لك بحال مثلا ذاك النهار واحد السيدة كان خدام عندي واحد المغربي وهذه وهذه وهذه، قلت نتسنى فيه هنايا. ايوا ملي جا وتصاوب مغربي، قلت له السلام كي داير لاباس، وبدا يهضر معايا وانا قلت له انت راك كرغولي الصكاع. قال لي كيفاش كرغولي؟ قلت ليه حتى هي راك جزائري. كيفاش عرفتيني؟ قلت له انا من اللهجه. وبقى يضحك وبقيت نشوف ال patron، قلت لي دير attention من هذا راه كرغولي.